تمكن المنتخب المغربي لكرة القدم داخل القاعة اليوم من الظفر ببطولة كأس العرب لكرة القدم التي احتضنت أطوارها بالمملكة العربية السعودية بعد انتصاره العريض على المنتخب الكويتي. وفاز المنتخب المغربي على نظيره الكويتي بحصة 7 أهداف مقابل هدف واحد، فيما انتهى الشوط الأول من المباراة ب5 أهداف للا شيء. ويعد هذا الفوز باللقب العربي الثالث على التوالي الذي يحرزه أشبال المدرب هشام الكيك بعد لقبي البطولة التي احتضنتها مصر عام 2021 والدمام في المملكة العربية السعودية العام الماضي. وشارك في منافسات هذه النسخة منتخبات السعودية والمغرب ومصر وليبيا والعراق والكويت ولبنان والجزائر وفلسطين وموريتانيا وجزر القمر وطاجيكستان.